السلام عليكم، رجعنا معكم فيديو جديد. في هذا الفيديو داير نصايبو لي ماتريس نحاولوا نفهموا يعني الحوايج اللي مهمه في لي ماتريس، بحال لاصوم، بحال البرودوي ديال الماتريس في ماتريس واحده اخرى، بحال الانفيرسيبل، كيفاش نبينوا انها انفيرسيبل وكيفاش نحسبوا الانفيرسيبل و الترانسبوزي، يعني الماتريس ترانسبوزي. دونك هادو يعني اهم الحوايج اللي نشوفوا في هذا، ونشوفوا حتى الديتيرمينو اللي الى بقى الوقت نشوفوا الديتيرمينو. دونك الا بغيتو نشرحوا يعني الدرس من الاول، بالنسبه للناس اللي زعما اللي ما فهموش الدرس هادي، اكتبوها في لي كومونتير ونشرح لكم الدرس من الاول. حاول زعما نركز على في هذا الفيديو على اهم الحوايج اللي كاينين في هاد لي ماتريس. دونك هذا هو الكور ديال الناس ديال اس في تي اس في اي اس تي يو، يعني الناس ديال لا فاكولتي سيونس تيوان. الا بغيت نشرح لكم يعني الشابيتر هادي كتبوها في لي كومونتير، ولا ما بغيتوش تفرجوا في هذا الفيديو يعني غتستافدوا مزيان، لانه غنحاول نركز لكم على الحوايج اللي مهمه في هذا الشابيتر. دونك كما كتعرفوا الماتريس غتكون قريتوها. الماتريس شنو هي؟ الماتريس شنو هي واحد يعني كتكون بحال واحد بزاف ديال الاعداد، فهموها بحال هكا. يعني عندنا مثلا هاد الماتريس ديال هاد الامثله باش كنفهموا الحاجه. ومازال غنخدموا التديات وهادي والتمارين باش تزيدوا تفهموا هادي وهادي، وتا امتحانات قدام ديال الالجبر باش تجيبوا مزيان في الالجبر. داكشي كيكون ساهل وما خصكمش تضيعوا فيه النقاط، هذا هو المشكل. يعني كتضيعوا النقاط في هادشي اللي ساهل، وداكشي اللي صعيب كيجيكم صعيب في الاخر، كتقولوا علاش هادي كتضيعوا النقاط في داكشي اللي ساهل. هذا هو المشكل. دونك نبداو على بركه الله. كما قلت لكم الماتريس كتكون بحال هكا، نحاول نكتبو بحال هكا. دونك عندنا مثلا ماتريس عندنا كتساوي مثلا، نعطيو حنايا 1 2 3 4 مثلا. دونك هاد الماتريس هادي شنو هي التيب ديالها؟ التيب ديال الماتريس شنو هي التيب ديالها؟ ولا كيفاش باش نبداو من الاول، يعني كيفاش نحددوا التيب ديال هاد الماتريس هادي؟ كيفاش كنحددوا التيب؟ كنديروا كنحسبوا شحال عندها من الليني. في الاول كنحسبوا الليني شحال عندها من الليني، عندها 2، يعني 2. شحال عندها من كولون هو هذا هو الكولون، وهذا هو اللي كيكون الليني هو السطر الليني. دونك شحال عندها من كولون؟ عندها 1 2، يعني هذه تيب A22. غتقولوا مع راسكم باش فاش غنحتاجوا هاد A22 وهاد A23 وهادي هادو غيتحتاجوا في لاصوم، في برودوي لانه من الضرب ماتريس خاصها واحد الحاجه اللي مهمه تما، يعني هي ديك الساعه نعرفوا شنو هي. دونك هذه ماتريس A22. مثلا عندنا هاد الماتريس هذه ب كتساوي هنا نعطيو 1 2 0 2 3 1. دونك هذه ماتريس شنو هي التيب ديالها؟ التيب ديال هاد الماتريس شحال عندها من ليني؟ 1 2 3، يعني ب 3. شحال عندها من كولون؟ 1 2. دونك ب 2 3 ولا ب 3 2، يعني 3 ليني 2 كولون، 3 لين 2 كولون. لحد الان مفهوم شنو هو الماتريس وشنو هي التيب ديال لي ماتريس، يعني كيفاش كنحددوا التيب. دونك لحد الان مفهوم. ندوزو لاصوم ديال دو ماتريس. اولا بلاتي واحد الحاجه بعدا، واحد الحاجه اللي هي ان الماتريس كتميز بواحد الحاجه. شنو هي الحاجه؟ هي الدياغونال. شنو هي الدياغونال؟ هي هذه اللي كتكون هنا، هذه كتسمى هذه الدياغونال. هذه كامل بلاتي نعاودو نكتبوها هنايا. يعني عندنا كتساوي 1 2 3 4. هذه هي الدياغونال. هاي
هي هادي. هذا هو كنسميوه الدياغونال ديال الماتريس. وباش تكون واحد الماتريس كتكون دياغونال، كندويو على الماتريس كتكون دياغونال. باش تكون دياغونال خاصهم يكونوا هاد الارقام اللي هنايا خاصهم يكونوا كيساويو الزيرو، يعني هادي خاصها تكون كتساوي الزيرو وهادي خاصها تكون كتساوي الزيرو. ديك الساعات كنقولوا ان هاد الماتريس هادي كامله دياغونال. اما الا كانت عندنا غير بحال هكا كنقولوا ان هاد الماتريس ماشي دياغونال ولكن عندها الدياغونال ديالها اللي كيساوي 1/4. لحد الان مفهوم؟ يعني هادشي فهمناه. دونك ندوزو لاصوم ديال دو ماتريس. لاصوم ديال دو ماتريس، جوج ديال الماتريسات بغينا نجمعوهم مع بعضياتهم. بحال مثلا عندنا عدد نجمعو 1+1 كتساوي 2، ساهله هادي. ولكن الا بغينا نجمعو ماتريس مع ماتريس، مثلا بحال عندنا ا كتساوي 3+2=1 3+2=1. نحاولو نعطيو ارقام اعتباطيه باش نزابو صافي. وعندنا بي كتساوي 1+3 2+1=7. لاصوم ديال هاد دو ماتريس شنو هي؟ ا بلس بي. لاصوم هي ا بلس بي. ا بلس بي شنو كتساوي هاد الماتريس هادي كامله زائد هاد الماتريس هادي كامله، ياك؟ دونك نكتبو هادي ديالنا 3+1 بلس 1+1=3 2+1=7. لحد الان مفهوم؟ لحد الان مفهوم. الخطوه اللي جايه شنو كنصايبو؟ الماتريس باش نجمعو وحده مع وحده شنو كيوقع؟ كنجمعو هادي مع هادي. 3+1 شحال هي 4. 3+2 هي 5. 2+1 هي 3. 2+1 هي 3. 1+3 هي 4. 1+7 هي 8. دونك لاصوم ديال هاد دو ماتريس كيساويو لنا هاد الماتريس هادي عاوتاني. اجي نشوفو بعدا هاد الأ شنو هي التيب ديال هاد أ؟ التيب ديالها هي 3+2. علاش؟ لأنها عندها 3 ليني و 2 كولون، يعني عندها تيب ديال 3+2. هاد بي عاوتاني اين تيب عندها؟ تا هي 3+2 تيب 3+2. وهادي اللي لقيناها اين تيب؟ التيب ديالها شنو هي؟ يعني ا بلس بي التيب ديالها شنو هي 3+2 لأنها عندها 3 ليني 2 كولون، يعني عندها التيب ديالها 3+2. دونك الملاحظه اللي غنلاحظو هنايا هي ان لاصوم ديال دو ماتريس ما يمكنش تكون الا ما كانوش ديك الجوج ماتريسات اللي غنجمعوهم مع بعضياتهم. ديك الجوج ماتريسات اللي غنجمعوهم مع بعضياتهم خاصهم يكونوا عندهم نفس التيب. كيفاش نفس التيب؟ يعني هذه عندها 3+2 هذه خاصها تكون عندها 3+2 باش لاصوم يكون ديفيني. الا كانت هذه مثلا عندنا 3+2 وهذه عندنا 3+1 لا ميمكنش نجمعوا 3+2 مع 3+1. دونك هذه هي الحاجه، يعني الحاجه اللي الشرط اللي كاين في هاد لاصوم ديال دو ماتريس خاصهم يكونوا من نفس التيب. عندنا هنا 3+2 حتى هنا خاصو يكون عندنا 3+2. عندنا هنا 1+2 حتى هنا خاصنا يكون عندنا 1+2. هنا عندنا 15 حتى هنا خاصنا يكون عندنا 15. هنا عندنا 1,000,000 حتى هنا خاص يكون عندنا 1,000,000. شي حاجه مبدله صافي لاصوم ني با ديفيني. دونك هذه هي في لاصوم. كتبوا هنا لاصوم يعني لاصوم ديال دو ماتريس. لاصوم ديال دو ماتريس. دونك لاصوم ديال دو ماتريس بحال هكا. ندوزو البرودوي ديال ماتريس في واحد السكالير في واحد العدد. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. هادشي ساهل في لاصوم هادي، ولكن برودوي ديال ماتريس في ماتريس واحده اخرى هذيك شويه خاصكم تتبعوا معايا فيها، يعني لانها فيها شويه الحساب ماشي بزاف وانما المهم فيها الحساب.
ندوزو للبرودوي ديال دو ماتريس اولا ديال الماتريس باغ ان سكالير. يعني عندنا واحد الماتريس مثلا عندنا ماتريس ام عندنا كتساوي 3 1 4 5. دونك عندنا هاد الماتريس ام. شنو هي التيب ديالها؟ التيب ديالها جوج لين جوج كولون، يعني التيب ديالها هي 2 2. عندنا واحد السكالير لاندا، واحد العدد لاندا كيساوي 3 ولا ناقص 3. نديرو ناقص 3 باش نبدلو شويه، ناقص 3. دونك عندنا هاد لاندا في السؤال ديالنا قالك ملتيبلي، يعني عطينا البرودوي ديال هاد لاندا هادي فهاد الام. انت تجمع راسك كتقول لا هادي ميمكنش ناقص 3 كيفاش عندي. لا هذا عدد، هما عطاوك عدد حقيقي قالك ضربو في هذا. دونك واحد العدد نضربو في هذا شنو نصايبو لاندا فوا ام ايكال هاد ناقص 3 غندخلوها نضربوها في هادي وغنضربوها في هادي وغنضربوها في هادي وغنضربوها في هادي، بحال اللي غنقولوا بحال نقولوا كنشروها تمايا. ناقص 3 في 3 هي ناقص 9، ناقص 3 في 4 هي ناقص 12، ناقص 3 في 1 هي ناقص 3، ناقص 3 في 5 هي ناقص 15. دونك هذا هو البرودوي ديال واحد الماتريس فوا ان سكالير. دابا ندوزو البرودوي ديال دو ماتريس. دونك البرودوي ديال دو ماتريس هنا خاصكم تتبعوا معايا. الا كانت داكم النعاس فيقوا شويه، لان هاد الطريقه اللي غنوريها لكم شويه هي سهله وخاصكم تخدموا بها. ولا بغيتو تخدموا بها خدموا بها، ما بغيتوش شي اللي بغيتو. المهم برودوي دو deux matrices. Deux matrices. Donc, produit ديال deux matrices. في البرودوي ديال دو ماتريس شنو نصايبو؟ مثلا عندنا دو ماتريس، ناخدو دو ماتريس، نكتبو دو ماتريس. دونك بحال مثلا ناخدو واحد الماتريس عندنا كتساوي ا كتساوي جوج 3 1 ناقص 1 ناقص جوج 1. وعندنا بي كتساوي 1 3 جوج ناقص 1. هاد المفهوم. عندنا برودوي ديال دو ماتريس، عندنا واحد الماتريس ا وواحد الماتريس بي. باش يكون هاد البرودوي ديفيني، كما نقولوا ديفيني. باش يكون هاد البرودوي ديفيني كاين واحد الشرط خاصو يكون. شنو هو هاد الشرط؟ هنا شنو هو التيب ديال هاد التيب ديال هاد عندنا واحد جوج 3 ديال لين دو كولون، يعني عندنا ديال 3 جوج. شنو هادي؟ شحال عندنا التيب ديال هادي؟ التيب ديال هادي هو جوج دو لين دو كولون. دابا ولينا كنعرفو نحددو التيب بواحد الطريقه سهله، يعني اصلا سهله هادي فيها شي حاجه. الشرط اللي كاين ان هاد دو خاصو تكون كتساوي هاد دو هادي اللي كاين هنا، يعني خاصو يكون واحد التساوي في هاد دو مع هاد دو. يعني النومبر هذا النومبر ديال الكولون اللي كاينه في هاد وهذا النومبر ديال الليني اللي كاينه في هاد بي هدايا. هاد بي هادي النومبر ديال هاد الكولون وهادي النومبر ديال الليني. دونك هادو خاصهم يكونوا كيتساووا مع بعضياتهم. الا كانوا كيتساووا مع بعضياتهم دونك ديفيني، ما كانوش كيتساووا مع بعضياتهم دونك ني با ديفيني. والحاجه اللي خاصكم تعرفوها انهم يعني البرودوي ديال هاد جوج كيعطيونا واحد الماتريس. ديك الماتريس عندها التيب ديالها كنعرفو غير من هنا، غير انطلاقا من هادو من هاد التيب ديال هادي وهادي غنعرفو التيب ديال
البرودوي ديال دو ماتريس، ديال هاد دو ماتريس شحال التيب ديالها. دونك التيب ديالها كنختزلو غير هادي مع هادي، كتعطينا التيب 3 2. دونك الماتريس اللي عندها بو ا و بي غتعطينا واحد الماتريس عندها التيب ديال 3 2، يعني عندها 3 ديال ليني و 2 كولون بحال هادي، تعطينا واحد الماتريس بحال هادي. دونك نشوفو دابا كيفاش غنصايبو المولتيبليكاسيون، كيفاش غنصايبو الضرب ديالنا او الجداء ديالنا. الجداء ديالنا كيفاش غنصايبو؟ عندنا ا، كنحطو ا، شتي تكتبو في ورقه الوسخ. عندنا ا 2 جوج واحد ناقص جوج 3 ناقص واحد واحد. دونك لحد انفهم شنو كنصايبو؟ كنشدو هاد واحد 3 واحد 3 هادي هي، كنشدو هاد واحد 3 كنكتبوها هنايا الفوق بقلم رصاص ولا بشي ستيل واحد اخر، ولا الا كنتو في الوسخ ما تشوفوش راسكم حتى فاش كتكتبوا واحد 3. يعني الا كنتو في الامتحان ما تعرفوش راسكم باش كتكتبوا، تكونوا كتكتبوا صافي، لان ما كيبقاش الوقت وبزاف الحوايج. دونك كتبنا واحد 3 دونك هادي ا وهادي بي، بي نكتبوها هنايا باش نصايب البرودوي ديالنا بشويه علينا باش تفهموا. دابا هذه هي المرحله المهمه اللي كاين في هذا الفيديو كامل، باش تفهموا هذا البرودوي هذايا باش يجيكم ساهل بزاف. لان وكاينه لانفيرسيبل عاوتاني بواحد الطريقه واحده اخرى ساهله اكثر منها. دونك هذه هي قلنا شدينا هاد واحد 3 حطيناها هنايا، كنديرو ا فوا بي ايكال. درنا حطينا واحد 3، شنو كنصايبو؟ واحد في جوج زائد 3 في 3. واحد في جوج زائد 3 في 3 شحال كتساوي؟ واحد في جوج هي جوج زائد 3 في 3، 3 في 3 هي 9. باش نشرح لكم هاد الحاجه خاصكم ديروا الحساب بشويه ليكم. واحد في جوج هي جوج، كنكتبو جوج زائد 3 في 3 هي 9 زائد 9. هادي في الاول في الاول في الليني الاولاني وفي الكولون الاولاني كنكتبو هاد جوج زائد 9، ولا تقدر تكتب 11 ديريكت. يعني على حساب دابا كنشرح لكم خاصكم تفهموا داكشي بشويه. اما الا كنتو كتحسبوا غتحسبوا ديريكت. من بعد كننتقلوا للثانيه، واحد في واحد زائد 3 في ناقص واحد. واحد في واحد زائد 3 في ناقص واحد. 3 في ناقص واحد هي ناقص 3، وهذه فين غنكتبوها لتحت. حنا باقيين كنتمشيو لتحت، حنا كنهبطوا هكا ضربنا في هذه ونضربوا عاوتاني في هذه ونضربوا في هذه حتى نساليو هاد الكولون الاول وغندوزو للكولون الثاني. هذه هي الطريقه، يعني باش تكونوا شويه كتمشيو مع القضيه. يعني المهم ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، ولكن يعني بواحد الطريقه سهله وصافي. واحد في واحد واحد ناقص 3، يعني واحد ناقص 3 هذه الثانيه. واحد في ناقص جوج هي ناقص جوج. 3 في واحد هي زائد 3. دونك ملي كنضربو هادي في هادي كنديرو الجمع عاوتاني هادي في هادي، هادي في هادي الجمع، هادي في هادي، هادي في هادي الجمع، هادي في هادي. دونك هادي هاد الان مفهومه. سالينا الكولون ديالنا الاولاني غندوزو للكولون الثاني. الكولون الثاني شنو كيقول؟ عندنا كنا صايبنا واحد 3، دابا غنصايبو جوج ناقص واحد. دابا غنصايبو بلاصه جوج 3 هاد واحد 3 غنصايبو جوج ناقص واحد. جوج نكتبوها هنا احسن، جوج ناقص واحد. دونك جوج ناقص واحد، جوج ناقص واحد، جوج في جوج هي 4، ناقص واحد في 3 هي ناقص 3. جوج في واحد هي جوج، ناقص واحد في ناقص واحد هي زائد واحد. جوج في ناقص جوج هي ناقص 4، ناقص واحد في واحد هي ناقص واحد. دونك كنكملو الحساب ديالنا عادي. شحال عندنا هنا؟ هي 11، هادي 11، هادي ناقص جوج، هادي واحد، هادي ناقص واحد،
هادي 3 هادي شحال ناقص 5. هاد الماتريس هادي اللي لقينا التيب ديالها شحال؟ التيب ديالها 3 2 3 2 3 ليني 2 كولون. دونك هادي مفهومه، لان قلناها في الاول، قلنا تعطينا واحد الماتريس عندها 3 2. دونك هي عطاتنا ماتريس عندها 3 2. غنشرح لكم الانفيرسيبل بزاف، اولا نشرح لكم الترانسبوزي، يعني حيت الانفيرسيبل خاصها الوقت. ترانسبوزي نشرح لكم بزاف باش ما يجيش الفيديو طويل. دونك عندنا واحد الا، ناخذ هاد الا نيت، هادي نيت، عندنا ا 2 3 1 ناقص 1 ناقص 2 1. هادي ا. بغينا ا ترانسبوزي، ا ترانسبوزي هي بحال نقولوا غنقلبوها هادشي كيفاش نشرح لكم. غنقلبوها يعني غتكون عندنا التيب ديالها شحال، هادي التيب ديالها 3 2، غتولي عندها التيب ديال 2 3. دونك هادي هي ترانسبوزي، حنا غتقلب ا ترانسبوزي كنكتبو تي صغيره الفوق. شحال تساوي لنا؟ تساوي هاد السطر هذا، هاد السطر هذا غنهزوه. تخيل معايا هاد السطر هذا، السطر هذا هزينا هكا، غنقلبوه غنحطوه بحال هكا صافي. هاد السطر هزيتو هاد الجوج، هاد الجوج هي هاد الجوج، هاد الجوج ناقص الجوج كاينه في التحت. دونك هاد الجوج هزيتها هكا غنقلبها هكا صافي. كتحط هاد جوج واحد ناقص جوج. 3 عاوتاني ها هي هزيتها قلبتها 3 ناقص 1 1. دونك هادي هي ا ترانسبوزي. لحد الان هادشي مفهوم، لحد الان هادشي مفهوم. يعني الفيديو كان عباره عن واحد الملخص. هذا هي ملخص، يعني بقيت كنشرح لكم بيدي. بغيتو نصيب لكم الكور، يعني نبقى نشرح لكم الكور، قولوها في الكومنتير صافي. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الفيديو الجاي يكون على الانفيرسيبل، وكيفاش نبينو الانفيرسيبل و دلتا. كاينه دلتا بزاف ديال المشاكل في دلتا خاصكم تعرفوها. هادشي اللي كان في هاد الفيديو. متنساوش بارطاجيو هاد الفيديو مع صحابكم، ما فيها باس تفيدوهم يفيدوكم، ماشي مشكل. الملخصات غنحط لكم هاد الملخصات ماشي ديال هاد الموديول، ديال الموديولات كاملين. هذه واحد النقطه مهمه، الموديولات كاملين غنحط لكم الملخصات في القريب العاجل، لان كاينه الخدمه وهذه ما كيبقاش الوقت. دونك غنحاول في القريب العاجل نحط لكم الملخصات اللي غتفيدكم بزاف، ماشي شويه. المهم